السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب. اليوم جبت لكم هذه الاكلة ولا هذا الطبق يشهي بزاف، انا كل ما درتوش يقعد في خاطري. المهم شيرات خياتي، قبل ما نبداو ما تنساونيش نتكل عليكم ب j'aime، ب commentaire، واللي ماشي دايرة abonné دير abonné هكا باش تخلوني avancer شوية للقدام. المهم شوفوا نقول لكم هذه الاكلة غير ديريها خفيفة ظريفة وديريها بوقفه والبنه ما نحكي لكمش. نبداو ان شاء الله على بركة الله. الحاجة اللي قدامك في السلة اللي فوق ال potager تجبديها وديري لنا فيها 3 مغارف كبار نتاع الزيت، زيدي معاهم عصره نتاع القارص وتانيك واحد النص كاس هكا نتاع الماء، تانيك زيدي لها الملح وفلفل كحل، ونديرو شوية نتاع فلفل عكري وشوية نتاع الكركم، وزيدي لنا معاهم شوية سكينجبير ومغرف صغيرة نتاع موطارد، وخلطي لنا كلشي مع بعض كيما راها دير خوتكم. وبلا ما ننساو تاني كتوم. وهنا الشيرات نجيبوا الدجاج، واش نقول لكم ال morceau اللي عندك، بغيتي ديري morceau، بغيتي ديري زوج، بغيتي ثلاثة، المهم واش كان متواجد عندك في الدار. بغيتي تاني كديري الزدر تاع الدجاج وتقطعيه هكا المورسوات صغار ولا تاني كتجوز. المهم انا شريت هنا الدجاج تاعي، ما كنتش ناوية ندير هذا ال plat، الدجاج شوية كان في ال congélateur كيما راكم تشوفوا معايا، وباش يتشرب لي هذيك la marinade خليته واحد 40 دقيقة هكاك بلا ما انا نقيت الحالة تمام ال potager وغسلت الماعن. عاودت نحيته ودرت تاني كيما راكم تشوفوا شوية نتاع البطاطا قطعتها بهذا الشكل، الفلفله والبصل، وما نحكي لكمش على الفلفله البنه اللي تمدها عظيمة يعني اللي قديروها. جبت ال moule وحطيت الخلطة السحريه. الشيرات للامانة لهنا انا حسيت la sauce شوية راهي ناقصه، زدت واحد الربع الكاس تاع الماء، ماشي حاجة بزاف، قلت لكم ربع كاس تاع الماء، ماشي تروحي تزيدي الماء حتى تغطي كاع البطاطا نتاعك، قلت لك ربع الكاس هكا باش طيب مجمره، والله الله تخرج لك بنه لا تقاوم. هيا هنا تجيبي لنا papier cuisson تغطي ال plat، وهكا ال plat تاعنا يكون واجد باش تدخليه لل four. وها هي النتيجة قدامكم. والله ال plat يشهي نتاع الصح، وانا من محبين هادو les plats. وكما راكم تشوفوا la sauce جات معسله نتاع الصح، البطاطا ما نحكي لكمش، والفلفله كما كنت نقول لكم زادت بنه على بنه. الى ما شهيتكمش الشيرات انا تبالي غير روحوا داووا على رواحكم، parce que صح انايا درتها وما زلت متشهيتها. ايا هنا نكونوا وصلنا للتاليه. ان شاء الله ما نكونش طولت على حباباتي وعلى خياتي. الفايدة ما تروحوا لا من لا من، ما تبعدوش بزاف على قناة يوميات مشرفة تربوية، تلقاو الوصفات السهلين والبسيطين على حساب مقدورنا. ودوركا ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.